مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هوى من الاهوال مقتحم مولاي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد تسجيل الكونين لا تقال محمد تسجيل الكونين لا تقال ذا الفريقين من عرض ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول حادث الحمل أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به مثل الذي عقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا رفيع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هوى من الاهوال مقتحم مولاي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد تسجيل الكونين لا تقال محمد تسجيل الكونين لا تقال ذا الفريقين من عرض ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول حادث الحمل أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به مثل الذي عقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا رفيع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته
شفاعته والحبيب للعلم ترجى شفاعته لكل هوى من الأهوال مقتحم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد تسجيل الكونين لا تقال محمد تسجيل الكونين لا تقال بل فريقين من عرض ومن عجم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من ذكرك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول حديث الحمام أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نرتبت به مثل الذي عقم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا رفيع الكرم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم